النقطة الأساسية هي السلامة من ظلم العباد. تكوني سليمة القلب، سليمة الصدر، ما تكونش فيك ديك باش تهضري على هذه. واخا تنكونوا تنجمعوا في واحد العمل تتكون شي مسائل، ولكن حاول ما امكن نكون سليمة، انني ما نظلمش هذه وما نقولش على هذه وندير هذه. الله يحسن العوان، ماشي سهلة اننا نديروا خليه النحل ما شاء الله في اي عمل كتكون كاينه اللي وقف على العمل، كاين النائب، كاين المستشار، كاين هذا، ولكن ما نخليوش شي ثغره باش يدخل شي حد يشتت الشمل او لا كذا. يعني يكون ديك سلامه الصدر، وتكون الكعبة فاش قال لي خصك يطردوه من مكة، كيطوف على الكعبة تيقول ما اطيبك وما اعظمك، ولكن حرمه المسلم اعظم من حرمتك. بمعنى قالوا العلماء شتي شي واحد الا هدم الكعبة اهون على الله انك تادي واحد العبد اللي كرمه الله، ولقد كرمنا بني ادم، تادية ولو بالعير كاع ما عرفت تهضر، كاع ما عندها الذوق، وليداتها كاع مربيين. هادي كلها نكونوا على بال داخله في الحرمة ديال داك المسلم. قال لنا صلى الله عليه وسلم المسلم على المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. تقول لك شوف انا الحمد لله حنا ما قتلنا حد، ما كلينا مال حد، هو جيت تشوفي العرض، ولكن السبات هنا قالت شي كلمة قبيحة هنا، المفلس يوم القيامة وكيدير الخير ولكن كيهدمو. حنا ما بغيناش نوصلوا السلامة من ظلم العباد. شوف سبحان الله كيف قلنا لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. ملي هضر الاستاذ على الذكر بوشعيب كتعرف كتسمع، كان كيجلس حدا السوق بحال سوق ثلاثة تما في البلاد ديالو تكوالا، كان كيجلس وهو معروف، هو من إذا عندك شي إضافة تقوليها أستاذة، من المؤمنين الأتقياء، يمكن ربما نقولوا من أولياء، لأن أولياء الله قال لهم رسول الله عز وجل ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. شكون هما؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون. عند الله شحال من ولي هنايا، إذا فيك الإيمان والتقوى راكي ولية. أشنو كيدير هذا الشيء؟ واش ديك تكالي سبحان الله راه معروف هو بالتقوى وبالعلم، كيجلس حدا الباب ديال السوق كيذكر الله حتى العشية، حتى من الصباح حتى وقت ما جلس تما كيذكر الله. وتيقولوا ليه يا زعما انت وقت ما جيت كتجلس تما اش كتذكر الله كدير زعما والناس داخلين السوق خارجين، عرفتي شنو كيدير؟ في الاخير تيقول يا ربي هاد الذكر كله هديتو لهاد الناس كله اللي دخل السوق وخرج، هديتو ليهم صدقه الله يجعل في ميزان حسناتهم. انا تنقول هاد الناس فين واصلين؟ شوف ما شاء الله، شوف داك الذكر وجلس كيذكر وفي الاخير كيوهب الثواب ديالو اجر ديال ماشي الميتين. الله الميتين شنو كيدير معاهم؟ شوفوا الاحياء قال كيبقاو فيا هاد الناس اللي كيدخلوا للسوق، حيت السوق اشنو هو؟ تما تيقولوا الشياطين، والواحد كينسى الذكر، كيغفل عليه الله عز وجل. الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على واحد الذكر خصيصا كنقولوا الا دخلت للسوق اشنو هو؟ يلا شنو هو؟ اللهم ارزقنا خير من هذا السوق. كاين هذاك، ولكن واحد الذكر هذا الا بغيتي الله يسلمك، هذا يسلمك باش يبعد عليك الشياطين، حيت السوق محل تاع الشياطين، عليه كنلقاو مدازات خاصة بين الرجال بين العيالات والدفيع، حيت هي كتدخلي السوق كيغفل واحد على ذكر الله، حيت غير المسائل تاع الدنيا البيع والشراء. اي بلاصة فيها الناس كثار حتى في الاعراس، حتى في الاعراس بزاف كاع غفلة على الذكر تشطحوا كاع معاهم. المهم الا دخلتي السوق الا قلتيها عندك ماشي حسنه وحده ولا 10 ولا 100,000 ولا شحال عندك، يلا راه عطيتكم مفتاح لا الذكر كنديرو في لا حول ولا قوة الصباح إلا والمساء. بالله. كنديرو في ذاك اذكار الصباح والمساء. توحيد. توحيد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، والحمد يحيي ويميت وهو على لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم اللي قال هذه مرة واحدة انت داخله السوق كتكتب عليك ألف ألف حسنة، مليون، وكتمحى عليك ألف ألف سيئة. هذه مرة واحدة. جزاك الله. إلا كتكرريها شوف الصبح. يعني الدين ديالنا يسر، ماشي مشدد ديك الجنة يعيش الحياة. تيقولوا عيش حياتك. اش هي عيش حياتك؟ راه قالها لنا الله، يعني تخلي سوق راسك ياك، انت بنفسك الاخت، ربي ولادك على الخير. هاد البلاد ماشي والله. الا شفت واحد البنت كانت عندي ماماها في المسجد، خرجنا من الدروج كتجمع في هذا، وحنا في الشارع تصوري الشارع كتجمع الزبل وكتخشي درت فيها بنتي باتها على عدم رمي القمامة، يعني ما ترميش في الشارع في المدرسة. ولات البنت كتجمع لنا في الجامع، كتجمع لنا في خرجنا حنا غاديين، شي واحد كلا بيمو لاحو جمعاتو، شي واحد جمعاتو، والبنت عندها 5 سنين ماشي 10 سنين. شوف ما شاء الله. فجأة أول مرة كنشوف هذا المنظر وعجبني، قلت له والله إلا التربية. إذا الله يعطيكم الخير. الرسول صلى الله عليه وسلم اللي عظم الحرمة ديال المسلم بحال الكعبة، أعظم الحرمة ديال المسلم من حرمة الكعبة، يعني بحال خطوط حمراء. من